السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ هنبدأ النهاردة في سيكشن رقم 4 في كورس الفسيولوجي العملي. اخدنا في السكاشن اللي فاتت اخدنا الخاصية الاسموزية واخدنا اثبات عليها 3 تجارب لاحظنا من خلالهم الخاصية الاسموزية. اخدنا تجربة الشجرة الاسموزية وتجربة البلزمة والشفاء من البلزمة وتجربة تقوس أعناق أوراق الخروع. السكشن اللي وراه أخدنا الانتشار. أخدنا الانتشار خلال أغشية منفذة وشبه منفذة، وأخدنا الانتشار خلال الأغشية المتماسكة. المرة دي هناخد البناء الضوئي الفوتوسينثيز. طيب كلنا عارفين يا شباب ان النبات من الكائنات ذاتية التغذية. يعني ايه ذات التغذية؟ يعني النبات بيقوم او الكائن بيقوم بصناعة الغذاء بتاعه بنفسه. تمام؟ طب النبات ازاي بيقوم بتكوين المواد اللي بيحتاجها في الغذاء بنفسه؟ قال لي بيقوم بتصنيعها من خلال عملية اسمها عملية البناء الضوئي. طيب كل عملية يا شباب بيكون ليها متطلبات. ايه المتطلبات اللي بيحتاجها النبات عشان يقوم بعملية البناء الضوئي؟ قال لي ان لازم يتوفر بعض العوامل. ايه العوامل اللي لازم توفرها؟ قال لي لازم يتوفر ضوء، لازم يتوفر كلوروفيل، لازم يتوفر غاز ثاني اكسيد كربون، لازم يتوفر ميه. تمام؟ يبقى العوامل اللي النبات بيحتاجها صبغة الكلوروفيل اللي بتكون موجودة في النبات واللي هي بتدي اللون الايه يا شباب؟ اللي بتدي اللون الاخضر. لازم يتوفر ايه تاني؟ لازم يتوفر ضوء، لازم يتوفر غاز ثاني اكسيد الكربون، ولازم يتوفر ميه. طب ايه النواتج اللي بتنتج عن عملية البناء الضوئي؟ قال لي اللي بتنتج عن عملية البناء الضوئي النواتج بتكون مواد كربوهيدراتية زي النشا، وبيتصاعد معانا مين؟ بيتصاعد معانا غاز الاكسجين. بنوضح العملية دي من خلال معادلة اللي قدامنا دي يا شباب، اللي هي CO2 زائد H2O في وجود اللايت والكلوروفيل بيدينا المواد الكربوهيدراتية زائد مين اللي بيتصاعد يا شباب؟ بيدينا يتصاعد غاز الأكسجين. تمام؟ طيب من خلال بعض التجارب هنبدأ نوضح أهمية العوامل دي، وهل هتتم عملية البناء الضوئي مثلا في غياب ثاني أكسيد الكربون، هتتم في غياب الضوء، ولا العوامل دي لازم توفرها ولا تتم العملية بدونها؟ نسبة أهمية اللايت وغاز ثاني أكسيد الكربون بالنسبة لعملية البناء الضوئي. تمام؟ بيقول لي في التجربة دي هنحتاج محلول أحمر الفينول، هنحتاج مصة، وهنحتاج نبات الأولوديا. تمام؟ بيقول لي في التجربة دي هنجيب أنبوبتين اختبار، هحط في كل أنبوبة 10 ملي من ايه؟ 10 ملي من محلول أحمر الفينول. تمام؟ باستخدام المصة، هستخدم المصة بتاعتي واحطها في أول أنبوبة اختبار، وابدأ أنفخ فيها، أبدأ أطلع هواء الزفير فين؟ في الأنبوبة. تمام؟ فهيتحول لي لون أحمر الفينول لإيه؟ للون الأصفر. تمام؟ طب اللون الأصفر ده بيقول لي إيه؟ بيقول لي إن أحمر الفينول يا شباب بيكون ليه لونين بيكون في الوسط القاعدي لونه بينك، وفي الوسط أو أحمر وردي، وفي الوسط الحامضي بيكون لونه أصفر. طب أنا بمجرد ما حطيت المصة بتاعتي وبدأت أنفخ فيها هواء الزفير اتحول لي لون أحمر الفينول للون إيه؟ للون الأصفر. ده دلالة على ان الوسط اللي موجود فيه احمر الفينول دلوقتي وسط ايه؟ وسط حامضي. بيقول لي طيب يا شباب ليه الوسط اللي موجود فيه احمر الفينول دلوقتي وسط حامضي؟ عشان غاز CO2 اللي هو طلع مع هواء الزفير اللي هو غاز ثاني اكسيد الكربون اللي موجود فيه هواء الزفير كون لي حمض الكربونيك وخلى الوسط بتاعي ايه؟ حامضي. عشان كده احمر الفينول تحول من ايه؟ تحول من اللون الاحمر الوردي للون مين؟ للون الاصفر، اللي هو دلالة على مين؟ دلالة على اني الوسط اللي موجود فيه وسط ايه؟ وسط حامضي. احنا قلنا ان احنا هنحتاج
احمر الفينول ومين تاني ونبات الأولوديا. بيقول لي حط في كل أنبوبة اختبار فرع من نبات مين؟ من نبات الأولوديا. طب ليه اخترنا نبات الأولوديا يا شباب؟ قال لي لأن نبات الأولوديا ده نبات مائي. نبات مائي يعني ايه؟ قال لي يعني يستطيع ان هو يقوم بعملية البناء الضوئي، ويستطيع ان هو يتنفس تحت مين؟ تحت سطح المية. تمام؟ يبقى هحط في الأنبوبتين، في كل أنبوبة هحط ايه؟ هحط فرع من نبات الأولوديا. هاخد أنبوبة وهعرضها للضوء، وأنبوبة تانية هقوم بلفها بورق ألمنيوم وهمنع عنها الضوء. تمام؟ هنتظر لمدة ربع ساعة والاحظ ايه اللي هيحصل او ايه التغير اللي هيتم في لون الأنبوبتين. قال لي بعد الربع ساعة ما هتعدي يا شباب هنلاحظ ان الأنبوبة اللي متعرضة للضوء رجع لون احمر الفينول تاني زي ما كان، يعني تحول من اللون الاصفر للون الايه؟ للون الاحمر الوردي. تمام؟ طب في الأنبوبة اللي موجودة في الظلام، في الأنبوبة الموجودة في الظلام قال لي ايه؟ قال لي ان اللون هيفضل زي ما هو. طب قال لي يا شباب ان ليه الأنبوبة اللي موجودة في الضوء تحول اللون الأحمر بتاعها تحول اللون من اللون الأحمر الفينول من اللون الأصفر للون الأحمر؟ قال لي لأن النبات في وجود الضوء عمل عملية البناء الضوئي، قام باستهلاك مين؟ قام باستهلاك CO2 اللي هو غاز ثاني أكسيد الكربون الموجود في احمر الفينول، وعمل ايه؟ وقام بعملية البناء الضوئي. طب انا استهلكت كل CO2 اللي موجود او كل غاز ثاني اكسيد الكربون اللي موجود، بالتالي اصبح الوسط بتاعي ايه؟ اصبح الوسط بتاعي قاعدي او متعادل. تمام؟ عشان كده تحول لون احمر الفينول الى اللون الاحمر مرة اخرى. طيب الانبوبة التانية ليه يا شباب؟ اللي هي الانبوبة التانية اللي موجودة فين؟ الموجودة في الظلام، ليه فضل اللون زي ما هو اصفر؟ قال لي لان النبات في الظلام مش هيقوم بعملية البناء الضوئي، وبالتالي مش هيقدر يستهلك مين؟ وبالتالي مش هيقدر يستهلك مش هيقدر يستهلك غاز ثاني اكسيد الكربون الموجود فين؟ الموجود في احمر الفينول. عشان كده هيفضل الوسط زي ما هو حامضي، ويفضل لون احمر الفينول لونه ايه؟ هيكون لونه اصفر في الوسط الحامضي. بكده يا شباب نبقى عرفنا اهمية او عرفنا ان عملية البناء الضوئي لازم يتوفر ليها ايه؟ لازم يتوفر ليها الضوء، ولازم يتوفر غاز ثاني اكسيد الكربون. طب لو توفر الضوء وغاز ثاني اكسيد الكربون، عمل ايه؟ عمل النبات اللي هو نبات الأولوديا قام بعملية البناء الضوئي. طب توفر غاز ثاني اكسيد الكربون وما توفرش الضوء، النبات ما قدرش يقوم بعملية مين؟ ما قدرش يقوم بعملية البناء الضوئي. يبقى عملية البناء الضوئي لابد من توفر ايه؟ من توفر كل العوامل عشان تتم. تمام؟ الفيجر هنا يا شباب بتوضح لي اني في وجود الضوء هيحصل ايه؟ هيحصل اني اللون الاصفر الخاص باحمر الفينول في الوسط الحامضي هيتحول لمين؟ هيتحول للون احمر مرة تانية، لكن الظلام هيفضل زي ما هو ايه؟ التجربة التانية يا شباب بتوضح لي او هتكون على اثبات تكون المواد الكربوهيدراتية. المواد الكربوهيدراتية قلنا زي مين؟ قلنا زي النشا. تمام؟ يبقى تجربة رقم 2 اثبات تكوين النشا اثناء مين؟ اثناء عملية البناء الضوئي. متفقين يا شباب ان لازم يكون عندي مين؟ صبغ الكلوروفيل اللي هو بيقوم بمين؟ بيقوم بعملية البناء الضوئي. يعني الورقة لازم يكون ايه؟ لازم يكون فيها صبغ الكلوروفيل. تمام؟ بيقول لي في التجربة نحضر ورقة من نبات الدرونتا. نبات الدرونتا الورقة بتاعته بتكون مبرقشة، يعني عندي جزء اخضر يعني في ايه يا شباب؟ يعني في صبغ الكلوروفيل، يعني هيقوم بعملية مين؟ هيقوم بعملية البناء الضوئي. وجزء ابيض يعني ما فيهوش ايه؟ ما فيهوش صبغ الكلوروفيل، يعني مش هيقوم بعملية مين؟ البناء الضوئي. يبقى عندي ورقة الدرونتا المبرقشة فيها جزئين، جزء هيقوم بعملية البناء الضوئي والجزء الثاني مش هيقوم بعملية البناء الضوئي لعدم احتوائه على مين؟ على صبغ الكلوروفيل. تمام؟ بيقول لي اقطع الورقة دي في وقت الظهيرة. اشمعنى وقت الظهيرة يا شباب؟ قال لي لان الوقت ده بيكون البناء الضوئي في احسن او في افضل صوره. تمام؟ بعد كده بيقول لي هناخد الورقة دي ونحطها في كاس فيه مية بتغلي لمدة 5 دقايق. يبقى هسيب الورقة في كاس على النار
تغلي لمدة ايه؟ لمدة 5 دقايق. طب ليه يا شباب؟ قال لي عشان تعمل قتل البروتوبلازم الحي، وبالتالي يسهل معاك ايه؟ خروج الكلوروفيل، وبالتالي يكون سهل عملية خروج الكلوروفيل منه، يعني نحول الورقة كلها للون ابيض. تمام. بعد كده بيقول لي خد الورقة وحطها في كاس فيه كحول إيثيلي. يبقى احنا اول حاجة اخدنا الورقة المبرقشة دي اللي قطعناها في وقت الظهيرة وحطيناها في مين؟ في كاس فيه مية بتغلي، وسيبناها 5 دقايق عشان يحصل ايه؟ عشان يتم قتل البروتوبلازم الحي، وبالتالي يبقى خروج الكلوروفيل منه سهل. الخطوة اللي بعديها احنا عايزين نطلع الكلوروفيل او يعني نتخلص من الكلوروفيل. هنعمل ايه؟ هنحط الورقة في كاس فيه كحول إيثيلي. تمام. بيقول لي يفضل الميثيلي اللي هو الميثانول او الكلوروفورم. ليه؟ لانه بيستغرق وقت اقل، حوالي 5 دقايق في استخلاص الكلوروفيل، لكن الايثانول بيستغرق وقت طويل. تمام. بيقول لي خد الكاس ده وحطه في حمام مائي عند كام؟ عند 20 درجة مئوية لفترة مناسبة. قلنا الخطوة دي بعملها ليه يا شباب؟ الخطوة دي بعملها عشان استخلص الكلوروفيل. تمام. عشان استخلص ايه؟ استخلص. الخطوة اللي بعدها يا شباب هنحط الورقة في كاس في مية باردة، وده عشان اتخلص من اثار مين؟ من اثار الكحول اللي موجودة على الورقة. تمام. بعد كده هاخد الورقة واحطها فين؟ بعد ما عملنا استخلاص للكلوروفيل الموجود فيها هاخدها واحطها في محلول اليود. بعد ما استخلصت الكلوروفيل يا شباب معناه ان الورقة كلها عندي بقت لونها ايه؟ بقى لونها ابيض. تمام. هعمل استخلاص. بعد كده هحط الورقة فين؟ هحط الورقة في مين؟ في محلول من اليود المخفف. ليه هحط الورقة في محلول يود مخفف يا شباب؟ خدنا في السكاشن اللي فاتت ان اليود بيتفاعل مع النشا وبيديني لون ايه؟ وبيديني لون ازرق. يبقى انا بحط اليود المخفف عشان اكشف عن مين؟ عشان اكشف عن المادة الكربوهيدراتية اللي هي مين؟ اللي هي النشا. تمام. طيب بيقول لي هنلاحظ ايه بعد ما حطينا الورقة في محلول اليود المخفف؟ قال لي الاجزاء اللي كانت خضرة في الورقة، تمام، الاجزاء اللي كانت خضرة في الورقة هتتلون باللون المين؟ هتتلون باللون الازرق. تمام. طيب ده دليل على ايه؟ ده دليل على اني الاجزاء اللي كانت خضراء هي اللي بتقوم بعملية مين؟ هي اللي بتقوم بعملية البناء الضوئي وتكوين مين يا شباب؟ وتكوين المادة الكربوهيدراتية وهي ايه؟ وهي النشا. تمام. يبقى قلنا ورقة نبات الدروانتا بتكون مبرقشة. يعني ايه مبرقشة؟ يعني فيها جزء ابيض وجزء ايه؟ اخضر. هعملها بويلنج عشان او غلي عشان اعمل ايه؟ عشان اقتل البروتوبلازم الحي. طب عايز اقتل البروتوبلازم الحي ليه؟ عشان يسهل عليا استخلاص الكلوروفيل. تمام. بعد كده هروح حطها في مين؟ هروح حطها في كحول إيثيلي. وقلنا نفضل نستخدم مين يا شباب؟ نستخدم الميثانول او الكلوروفورم. تمام. لان الوقت اللي بستهلكه في الاستخلاص بيكون اقل من مين؟ اقل من الايثانول. بعد ما استخلص الكلوروفيل يا شباب قال لي الورقه كلها عندك هيكون لونها ايه؟ هيكون لونها ابيض. بعد كده هتاخدها وتحطها في ميه بارده عشان تغسل اي اثار لمين؟ للكحول الايثيلي. بعد كده هتحطها فين؟ هحطها في محلول يود مخفف. محلول اليود المخفف هيعمل لي ايه؟ هيكشف لي عن وجود المادة الكربوهيدراتية اللي هي مين؟ اللي هي النشا. قال لي طب ازاي؟ قال لي هيتفاعل مع النشا ويديني لون ازرق. طب اتكون فين اللون الازرق ده؟ اتكون في المناطق اللي كانت خضراء فقط. وده دليل على ايه يا شباب؟ وده دليل على ان صبغ الكلوروفيل هو اللي بيقوم بمين؟ بعملية البناء الضوئي. يعني الاجزاء بس هي اللي بتقوم بايه؟ بعملية البناء. التجربة اللي فاتت يا شباب اثبتنا تكون المادة الكربوهيدراتية كناتج لعملية البناء الضوئي، وأثبتنا أن الأجزاء الخضراء هي اللي بتقوم بمين؟ بعملية البناء الضوئي وتكوين الكلوروفيل. التجربة دي هنثبت تصاعد غاز الأكسجين كناتج لعملية مين؟ كناتج لعملية البناء الضوئي. في التجربة دي بيقول لي أحضر كأس زجاجي. يبقى هنجيب كاس زجاجي هحط فيه مية مذاب فيها ايه؟ مذاب فيها بيكربونات البوتاسيوم. اشمعنى بيكربونات البوتاسيوم؟ قال لي هستخدمها كمصدر لغاز ثاني أكسيد الكربون. طيب الكاس ده يا شباب هحط
هحط فيه او هنكس فيه قمع زجاجي، يبقى هحط فيه ايه؟ قمع زجاجي. بعد كده هحط اسفل القمع ده هحط فرع من نبات الأوليديا. قلنا ليه نبات الأوليديا يا شباب؟ قلنا لانه نبات مائي وبيقدر يقوم بعملية البناء الضوئي ايه؟ تحت سطح المية. تمام. بيقول لي بس انت وبتحط الفرع من النبات خلي الجزء المقطوع مواجه لعنق القمع. تمام. يبقى قلنا اول حاجه هجيب كاس زجاجي. تمام. الكاس الزجاجي ده فيه ايه؟ فيه ميه مذاب فيها بيكربونات بوتاسيوم. تمام. قال لي بعد كده هتحط فيه ايه؟ هتحط فيه قمع زجاجي العنق بتاعه الاعلى يعني منكس مقلوب يا شباب، منكس القمع بتاعه الاعلى والقاعده عند قاعده الكاس. تمام. قال لي هتحط تحت القمع ده هنحط فرع من مين؟ من نبات الأوليديا. هنحط الفرع ده ازاي؟ هنحط الفرع ده الجزء المقطوع اللي هو العنق مواجه لمين؟ مواجه لعنق القمع. تمام. يبقى الجزء المقطوع من الفرع هيكون متجه لايه؟ متجه ناحية عنق القمع. بعد كده بيقول لي هات انبوبة اختبار واملاها مية وحطها فوق فوهة القمع. نكسها فوق مين؟ نكسها فوق فوهة القمع بحيث ان الانبوبة دي ما يكونش فيها اي فقاعات ايه؟ اي فقاعات هواء. تمام. يبقى لازم الانبوبة ما يكونش فيها اي فقاعات هواء، عشان كده بتكون ممتلئة بايه؟ ممتلئة بالماء. بنلاحظ ايه يا شباب؟ قال لي بيقول لي لاحظ تكون فقاعات هوائية مناسبة للضوء هوائية من سطح النبات. وبيقول لي خصوصا هتتصاعد من فين؟ هتتصاعد من الجزء المقطوع اللي هو كان مواجه لمين؟ كان مواجه لعنق القمع. يبقى قلنا يا شباب ادي الكأس. تمام. ده الكأس الزجاجي اللي فيه مين؟ اللي فيه ميه مذاب فيها مين؟ مذاب فيها بيكربونات بوتاسيوم. تمام. حطينا في الكأس ده ايه يا شباب؟ حطينا في الكأس ده قمع الفوهة بتاعته لأعلى. تمام. جينا حطينا تحت القمع او اسفل الفوهة حطينا مين؟ حطينا الفرع من نبات الأوليديا بحيث ان الجزء المقطوع اللي هو ده يا شباب يكون مواجه لمين؟ يكون مواجه للفوهة. تمام. احضرنا انبوبة اختبار ومليناها مية يا شباب ونكسناها على مين؟ نكسناها على الفوهة الخاصة بمين؟ الخاصة بالقمع. تمام. اتأكدنا ان انبوبة الاختبار ما فيهاش اي فقاعات هوائية. تمام. عرضنا الجهاز ده كله للضوء لفترة مناسبة. بعد كده بدأنا نلاحظ تكون او تصاعد فقاعات هوائية. بتتصاعد من فين الفقاعات الهوائية؟ قال لي بتتصاعد من سطح النبات وخصوصا من فين؟ من الجزء المقطوع، وبتتجمع الفقاعات دي في اعلى الانبوبة. تمام. قال لي هتجيب شظية مشتعلة وتقربها من مين؟ من الفقاعات دي. قال لك هتظل الشظية مشتعلة زي ما هي. طب ده يدل على ايه او نستنتج ايه من ده يا شباب؟ قال لي نستنتج ان الغاز المتكون ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن غاز الاكسجين. يبقى الفقاعات المتصاعدة دي يا شباب عبارة عن ايه؟ عبارة عن غاز الاكسجين اللي بيتصاعد اثناء عملية مين؟ اثناء عملية البناء الضوئي. تمام. بكده يا شباب نكون اثبتنا تكون المادة الكربوهيدراتية وتصاعد غاز الاكسجين كناتج لعملية مين؟ كناتج لعملية البناء الضوئي.